بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذا البث المباشر للتعليق على أحداث كورونا في الهند. تعاني الهند الآن من أزمة كورونا، أزمة خانقة. هناك إصابات حوالي 350 ألف إصابة يوميا. هناك نفاد في الخشب لإحراق الجثث، الآن الجثث في الشوارع. هناك مشكلة كبيرة، الأغنياء يهربون من البلاد. وسأقرأ عليكم بعض عناوين الأخبار. كورونا، الهند تواصل تحطيم الأرقام القياسية بعدد الإصابات، وبريطانيا تخطط لشراء ملايين الجرعات من لقاح فايزر. محارق الجثث في الهند تعاني من ضغط زيادة وفيات كورونا. هذه صور طبعا من الهند، أشياء صادمة. CNN: كورونا يفتك بالهند، الموتى يحرقون في مواقف السيارات والخشب ينفد. كذلك كورونا في الهند، حصيلة يومية قياسية للإصابات وجسر جوي خارجي لنقل الأكسجين. طبعا ما في طب الآن في الهند ولا مستشفيات ولا أي شيء، البلد خربانة تماما. يعني الهند هذه انتهت تماما بسبب هذه الموجة الثانية من فيروس كورونا. كذلك هنا هذه الصورة المرعبة المنتشرة، وهذه الصورة نشرتها وكالة رويترز الأنباء، وهم يحرقون الجثث. يعني الهند كورونا يبتلع مدنا، وبحث مضنع عن مقابر، يبحثون عن مقابر لدفن الموتى ولا يجدون. هذا الكلام يحدث الآن في الهند، هذه ليست أكذوبة، هذه حقيقة وثقتها الكاميرات ووسائل الإعلام العالمية، وذهبت أطقم طبية من جميع أنحاء العالم لإنقاذ الهند. الهند الآن انسى موضوع أن الهند دولة كبرى وكذا، انسى النووي، انسى أي شيء. هناك جائحة كبرى موجودة في الهند. أيضا هنا أغنياء الهند يهربون بعد انتشار الوباء في البلاد. طيب، أنا لماذا أعلق ولماذا كتبت في العنوان براءة المسلمين من نشر فيروس كورونا؟ أعتقد جميع وسائل الإعلام تنشر هذه الأخبار، اللي طبعا ارتفاع حصيلة الوفيات، لا يجدون الخشب، مشاكل في كذا في كذا. لكن أنا كمسلم مهتم بالدفاع عن إخواني المسلمين في الهند. لا أعتقد أنه أي وسيلة إعلامية تكلمت عن هذا الموضوع، وهو أنه العام الماضي الحكومة الهندية حرضت على المسلمين واتهمتهم بنشر فيروس كورونا. طبعا من أين لك هذا الكلام؟ وربما أنتم لم تسمعوا عن هذا، مع أنه بسبب ذلك قتل مئات المسلمين، أقول مئات وربما آلاف، بسبب التحريض عليهم واتهام المسلمين بأنهم ينشرون فيروس كورونا. كانوا يمنعون المسلمين من دخول المستشفيات. في المستشفيات الهندية إذا ذهب المصاب يسألونه: هل أنت مسلم أم هندوسي؟ هذا الكلام ليس من عندي، هذا الكلام إن شاء الله سأضع لكم الروابط في أول تعليق. يعني هذا مثلا مسؤول في الحكومة الهندية الهندوسية المتطرفة يحرض على المسلمين. اسمعوا ماذا يقول: الباعة المسلمون يبصقون على الخضروات، يغطونها باللعاب ثم يبيعونها. هذا شخص عضو الحزب الحاكم في الهند يحرض علنا على المسلمين، وكانت النتيجة قتل المسلمين وضربهم. شوف، أنا هوطي الصوت بس. أهو يتكلم، أهو شايفين يتكلم الآن. ماذا يقول في نهاية هذا الكلام؟ استغلوا هذه الأزمة للنيل من المسلمين. ماذا فعلوا؟ يقولون: لا تشتروا منهم، لا تشتروا من المسلمين. الكلام ده منشور بتاريخ 10 مايو 2020. أنا عارف إنه في ناس كثيرة ربما دخلت تشوف إيه اللي بيحصل في الهند. اللي بيحصل في الهند كارثة، لكن علينا أن نؤكد للجميع أن هؤلاء كلما اتهموا المسلمين بتهمة وقعت عليهم. شوفوا الآن يحرض على المسلمين، يحرض على عدم الشراء منهم، والآن يضربوا المسلمين أهو زي ما أنتم شايفين، واستبيحت أعراض المسلمين في الهند. وهكذلك أهو بعد اتهام الحكومة لهم بنشر كورونا، هجمات معادية على المسلمين في الهند. هذا الكلام على موقع قناة الحرة بتاريخ 13 إبريل 2020. كذلك الهند، المسلمون يواجهون من جديد وصمة نشر كورونا. خلي بالكم، هذا الكلام مهم جدا للتوثيق في هذه الحلقة المختلفة تماما عن التغطية الإعلامية لموضوع كورونا. أنا سأكشف لكم مفاجأة كبرى. من المسؤول عن نشر فيروس كورونا الآن في الهند؟ الهند رئيس الوزراء، هذا الشخص الهندوسي المتطرف إن شاء الله سيسقط، بالمناسبة سيسقط بسبب هذه الجائحة. لا أعتقد أنه سيبقى في الحكم. أنا أقول هذا الكلام ربما يعني
توقعات لا أكثر ولا أقل. هذا الشخص ماذا قال؟ بتاريخ خلي بالكم معايا، بتاريخ شهر مارس الماضي قال إن الهند خلاص أنهت على فيروس كورونا. شهر مارس اللي هو إمتى؟ من حوالي شهر ونصف تقريبا أو شهرين. قال إن الهند انتهت من جائحة كورونا ونحن استثناء. هذا الكلام، لماذا قال هذا الكلام؟ اسمعوا بالله عليكم، ركزوا يا جماعة. لماذا قال هذا الكلام؟ قال هذا الكلام حتى يحتفل الهندوس بمهرجان هولي. هذا المهرجان بالنسبة لهم مقدس عند الهندوس، وهذا المهرجان يأتي في شهر فبراير وبداية شهر مارس. فهذا الشخص خرج وقال إن فيروس كورونا انتهى من الهند في شهر مارس الماضي عشان يحتفلوا بهذا المهرجان. طب إيه اللي حصل؟ طب يمكن ما احتفلوش. لا، هندوس يتجاهلون كورونا احتفالا بهولي. امتى الكلام ده يا جماعة؟ بتاريخ 24 مارس 2021. ركزوا في التواريخ عشان تعرفوا. اتهموا المسلمين السنة اللي فاتت. رئيس الوزراء الهندي قال إن كورونا انتهى في بداية شهر مارس. بتاريخ 24 مارس هذه الاحتفالات كلها في شوارع الهند. الهندوس يحتفلون بعيدهم المقدس. الله أكبر عليهم. اتهام للمسلمين وهم الآن تسببوا في أكبر جائحة في تاريخ فيروس كورونا. زي ما انتم شايفين، لا كمامات، لا تباعد اجتماعي. ما هي كورونا انتهى يا جماعة، كورونا انتهى يا جماعة في الهند. ماذا حصل يا إخواني؟ احتفلوا بهذا العيد، واحتفلوا أيضا بمهرجان آخر. هذا مهرجان آخر. هنا أيضا تجمع الملايين في مهرجان كومبا ميلا. هذا مهرجان في الهند، وهم يعتقدون بأن هناك نهر مقدس وأشياء من هذه. سأضع لكم روابط هذه المصادر كلها. أهو كمان عندنا فيديو، لو عاوزين تشوفوا فيديوهات أسمعكم فيديو. شوفوا الكم الهائل من البشر. شوفوا عددهم قد إيه. شوفوا الكم الهائل من البشر. شوفوا أهو يحتفلون بدون تباعد اجتماعي. ايه اللي حصل؟ الكلام ده من حوالي شهر تقريبا، بتاريخ 23 مارس 2021. ركزوا في التواريخ. الآن في اليوم اللي أنا بكلمكم عنه الآن 350 ألف إصابة بفيروس كورونا في الهند. الآن في الوقت الذي أحدثكم فيه محارق للجثث في الهند وعدم وجود مقابر لدفن الموتى. الآن في الوقت الذي أحدثكم فيه لا يوجد أماكن لدفن الموتى، وانتهى الخشب من الهند. الخشب اللي بيحرقوا به الجثث انتهى. زي ما انتم شايفين، حصيلة يومية قياسية للإصابات وجسر جوي خارجي لنقل الأكسجين. هذا ما يحدث في الهند الآن. هذه الصور الآن من الهند. من الذي تسبب في انتشار كورونا في الهند؟ أسأل الناس اللي معانا في الشات الآن، بالله عليكم، من الذي تسبب في انتشار كورونا؟ هذا الكاذب الذي خرج وقال إن المسلمين يوزعون الخضروات وفيها فيروس كورونا ولا تشتروا منهم، وحرض على المسلمين واعتدي على المسلمين وكانوا يتوسلون لهم حتى لا يقتلوهم. الآن تأكدتم جميعا أن الذي تسبب في نشر فيروس كورونا هي خرافات الهندوس. لن يتحدث الإعلام، لا أقول العربي، الإعلام العالمي عن هذا الأمر الآن. أنا تقريبا الوحيد الذي تحدث عن هذا الأمر وربطه بموضوع اتهام المسلمين في العام الماضي. الذي نشر كورونا في الهند هم الهندوس المتطرفين. الذي تسبب في هذه الجائحة وآلاف الوفيات يوميا هو هذا الهندوس المتطرف. هذا باختصار شديد ما أردت من هذا الفيديو. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم على المشاهدة، ويرجى الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات. شؤون إسلامية لنصرة قضايا الأمة.